الدراري البنات، اخيرا فتحنا التسجيل. دابا ممكن تدخل تسجل. ها هو ال link هنايا، غادي تورك هنايا، غادي تحل لك ال site بشوية عليك بلا ما تزرب. اسمعني مزيان، غتفرج في الفيديو كامل، تعطي الوقت وتقرا الصفحة كامله. ولا كنتي زربان بلا ما تسجل دابا، خليها حتى من بعد، معاك سيمانه باش تسجل، لان خاصك واحد نص ساعة و c'est mieux غادي تجلس وغادي تجاوبنا على كاع الاسئلة اللي غادي نطرحوا عليك وغادي تجاوب، ماشي ديك التسجيله ديال بالزربه. التسجيله ديال بالزربه بلا ما تضيع وقت، كتجي نقول لك من دابا راك rejected، ما شفتش، لان كنسولك شي اسئله، عطي راسك شوية ديال الوقت باش تجاوب، بين لينا الجدية ديالك باش حتى حنا غادي نختاروك. رد بالك بالمناسبه، كاين شي اسئلة تما غير فخ باش نعرفوا واش تفرجتي في الفيديو وقريتي سميتو ولا انت ما مساليش، كتجي كتدخل بالزربه. دوك الاسئلة في حاله غلطتي فيهم بشكل اوتوماتيكي ما كنشوفوش الطلب ديالك. بشوية عليك، معاك سيمانه، ما كنتش مسالي دابا، غدا، بعدو، بعد بعدو. المهم ملي تجي تسجل عطي الوقت مزيان، على الاقل تكون عندك واحد نص ساعة وعطي راسك. هذوك الطلبات كاملين اللي غادي يجيونا ان شاء الله غادي نختاروا 150 الناس باش يكونوا معنا في شهر 7 في هذا التحدي هذا. للهدف نبينوا ان نشوف 150 شخص، شوف شنو نقدروا يديروا في 60 يوم. في حالة وركتي هنا لتحت وما بغاش يتفتح معاك الموقع، هذا المشكل كيضرب بعض المرات في انستغرام، غادي تضطر تمشي لل navigateur ديالك كروم ولا اي حاجه، غادي تكتب Ecom Web Club كما هي هنايا .com، وغادي تدخل le site directly، غادي تدخل ليه direct ديك الساعه، وقرا مزيان، تفرج في الفيديو وتسجل، وحنا كنتسناوك.